عنا شهامي وعنا رجال، عزنا عالي وما بينطال، والريح ما تهزك يا جبال، شامنا شام الكرامة. عنا شهامي وعنا رجال، عزنا عالي وما بينطال، والريح ما تهزك يا جبال، شامنا شام الكرامة. عنا المحبة ما لحدود، من طبعنا الكرم والجود، والخاين عنا بالوجود، ونحن أهل الشهامة. عنا شهامة وعنا رجال، عزنا عالي وما بينطال، والريح ما تهزك يا جبال، شامنا شام الكرامة. الشامي الله حاميها، ورجالي مزروعة فيها، يا ويلو يلي عاديها، ما يلقى غير المهانة. عنا شهامة وعنا رجال، عزنا عالي وما بينطال، والريح ما تهزك يا جبال، شامنا شام الكرامة. شامنا شام الكرامة. بقول الله يخلي امكم عراسي والله. الو. يا ربي يا ديبو، لك ما بدي تحلقلي بالموس، علقلي بالماكينة. مو على عيني. ايه احلق لي من هون. هاي ماكينة. ابو ستو. ايه. بدي لك شغلة. قول. شفت موتك خيرية؟ ايه. مع محمود الفوال بالغوطة. السلام عليكم. وين شافها؟ وين شافها لمرتي؟ لك بالغوطة. يا باطل يا ربي. يا بستو، لك طمني شو صار معك؟ لك الله وكيلك خوفني وقت قال لي غوطة، طلع شجرة وحدة. ابو حدو. شو هو؟ ليش شو صاير بالحارة؟ شو صاير بالحارة؟ قال الفرنساوية بدهم يهجموا على الحارة بعد كم يوم. الفرنساوية بدهم يهجموا على الحارة بعد كم يوم؟ شي شي شي، منين خبرتي؟ هي ام رمزي مرت العقيد قالت لها. بيني وبينك سمعت مثل هيك خبرية. أداء بالصيف سلال بفوت هون وهون، سمعت منه وقت كان عند الزعيم انه في هيك شيء. الله يسترنا. شو عم تساوي انت؟ عم بدهن الحيط، شو بساوي؟ طيب هيك حط قماشة تحت اجريك. ليش حبيبتي؟ والله بطول ليكي. ها؟ سيدي ابو نوزت، في واحد اسمه ابو زغلول برا بده يشوفك. خليه يفوت. دخيلك يا سيدي، دخيلك. اجى الزلمة ارجاني على بيته بعد ما تمنا ودفعت اللي فوقي اللي تحتي من الذهبات، طلع في عش فيران. عش فيران؟ لك اذا ما طالعك فيهم حلال عليك. ايه شباب ما فندي عبدو، تعال تعال اقول لك، تعال. خير زقزوق؟ شبك مهموم متضايق؟ مشان الله اتركني زقزوقة، مشان الله اتركني، مهموم وعايف حالي. خير شو في؟ من امبارح لليوم عم فكر اذا كبروا رفقاتي انا مع مين بدي العب. شو مرت عمي؟ ما بشوفك غير ماسكه الكتاب وعم تقري، شو عم تقري؟ طبعا لازم الواحد يتثقف. ايه، وعن شو عم تقري بالله؟ عم بقرا على ألقاب خلفاء العباسيين، بتعرفيهم؟ لا والله، شو هدول؟ المعتصم بالله والمنتصر بالله والمؤمن بالله. ايوه دخليك، واذا قررتي تطلعي لقب لعمي شو بتلقبيه؟ شكيته لله. خير ابو حدو، خير، شو صاير معك؟ اخ اخ بدي اقوم اتجلس احكي معك، ما عم بقدر. قوم قوم لشوف، قوم. اخ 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 ولي على هالبلا، لك شو صاير معك؟ اخ قيم ايدك، قيم ايدك، اخ. شو مكسور ابو حدو انت؟ لك شو مكسور؟ كله عم يجعني، كله عم يجعني، يعني اذا بدك راسي، رقبتي، صدري، بطني، شو اسمه، ركبي، يعني ايدي، الله ما اخ. يا لطيف يا لطيف يا لطيف. لك من شو، من شو ابو حدو؟ لك شو من شو؟ ما سمعت بالحادث اللي صابني؟ يا لطيف، لك انو حادث هاد؟ لك واقف على راس قهوة ابو الصيف بدي فوت لسه. ايه؟ ما شوف لك غير شي ركض ناحية، اتاري حمار ابو خلف مو مطعميه، فلت وركض ركض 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 وفات بظهري. ولي على هالبلا، ولي على هالبلا. بسيطة بسيطة ابو حدو. شو بسيطة؟ بسيطة، طول بالك، خود لله، خود. عيوني عيوني. خود عيوني. عيونك هي قطرة للعيون. شلون بدي احط منها؟ لك هي مو لك، لك اجدب. لك هي الحمار ابو خلف يلي ما شافك. تعال هي فواكه الشام يا حباب، فواكه الشام يا حباب، تعال روع دمك، فواكه الشام. شلونك عمي ياسين؟ لك اهلين سطيف، شو اخبارك؟ انت شو اخبارك؟ الحمد لله. عندك كراز؟ ايه كان هي كراز ليكو. عبي لنا تفاح. لك عندك موز؟ ايه عندي موز ليكو معلق. عبي لنا كرمنتينا. كرمنتينا؟ ولا لا بلا بلا. عندك انجاص؟ انجاص. ايه عندي انجاص. ايه ممتاز. عبي لنا اكيد اليوم. لك روح هلا يا ابو سطيف، ابو سطيف، تعال تعال الله يوفقك. خير يا سينو؟ لك ابنك هلكني. شو بيقول لي عندك تفاح؟ بده تفاحات صغار. ايه كم كيلو بدك؟ بيقول لي حط لي كراز. ابني هيك بيعمل؟ لك ايه. وبعدين عندك انجاص؟ ايه عندي انجاص. كم كيلو بدك؟ اللي حط لي كراز. ابني هيك بيعمل؟ ايه ابنك هيك. يا الله يغضب عليه بغضبه. قول امين. امين تاني. لك ان شاء الله ربي بيغضب عليه من عالي سما كمان. قول امين. امينات. حبيبي معك شبريه؟ معي شبريه. ايه دعو كفي. خير زعيم، طلبتني؟ ايه طلبتك. انت بتعرف ابو حدو بانه نحن داخلين على عملية كبيرة مع الفرنساويين، فاذا حطيتك عند النبعة وطلع لك واحد فرنساوي شو بتساوي؟ واحد فرنساوي عند النبعة؟ إيه بحمل شبريتي وبسلخه بالشبرية بجيبه على الأرض. وإذا حطيناك بجنوب الحارة وطلعوا لك 2 فرنساوي، شو بتساوي؟ 2 فرنساوية؟ 2 فرنساوية كمان بالشبرية، ببطح أول واحد وبدعس عليه برجلي والثاني بخرطه شبرية. وإذا حطيتك براس الحارة وطلعوا لك 5 فرنساوية، شو بتساوي؟ 5 فرنساوية، 5 إيه؟ 5 إيه؟ واحد ببطحه، واحد بنزله على الأرض، وواحد ببطحه بالشبرية، والثاني بضحك له، والثالث 5. وإذا حطيتك على باب الحارة وطلعوا لك 20 فرنساوي، شو بتساوي؟ زعيم، شو ما في حدا غيري بهالعملية؟ آخ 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 آخ. سلامة قلبك يا أبي، سلامة قلبك. خير يا أبي، شو فيك؟ تسلم لي يا أبي، تسلم لي. والله يا ريت أنا ولا أنت، عم تقطع قلبي عليك يا أبي. خير يا أبي، اتركني بهمي يا أبي، اتركني بهمي. أنا مرضي يا أبي شخصي ونفسي، يعني بصراحة هلكونا وهن يقولوا لنا كل يوم كل يوم كل يوم بدهم يهجموا عليكم الفرنساوية، وما في غير بيوكلوني، شي ياخذ بواريد من الاسطبل ومن الباكة للسوار، وشي يجيب بواريد، والحارة كلها مزروعة فرنساوية. كل يوم بخاف تجيني شي فشكتين براسي، فآخر شي انهارت أعصابي، وحاسس إنه عندي مرض يعني هيك شخصي نفسي ما بعرف شو هو، وخايف صاحب الأمانة ياخذ أمانته. بعد عمر طويل يا أبي، دمعت حسابك يا أبي. لذلك أنا جماعتكم حابب لكم شغلتين يا أبي. أول شي كل واحد فيكم بحياته لا يكون خروف، وثاني شي لازم تكونوا قبضايات قبضايات، وإذا بصح لكم يعني تنضموا للثوار، انضموا وصيروا قبضايات. لعيونك يا أبي، لعيونك. حاضر. حدو وينه؟ حاضر يا أبي. يا أبي. وزندو وينه؟ حاضر يا أبي. وكمالو وينه؟ حاضر يا أبي. ما تركتوا حدا حد الطنبور؟ خير خير ابو حدو، خير، شو صاير معك؟ لك شو خير ما خير، قد ما حكونا على الفرنساوية بدهم يجوا بدهم يطلعوا بدهم يفوتوا، صاير ما عم نام الليل، وكل ما بدي اسهى ونام بحس لك ضفادع لكن والوان، ضفادع حمر عم تلعب مع ضفادع صفر، بتقوم تربح الضفادع الحمر. ايوه. لكن وقبل بليلة حلمت لك حلم، قال ضفادع لون بني عم تلعب مع ضفادع لون ازرق، قام ربحوا البني. شيء؟ لك مقضيها الله وكيلك، ضفادع عم تلعب مع بعضها. بسيطة بسيطة، لكن لك فكر ابو حدو، خذ للا خذ، خذ هي قطرة تقطر منها بعيونك وما بقى تشوف شي بنوب. خليها لبكرة، اليوم بدي نام وبدي احضر النهائي بين الحمر والبني. هذا حدو. أهلين وسهلين بالجار. يا سلام يا الله. مرحبا يا أخي. أهلين وسهلين بجارة الرضا. ممكن تعطينا كيلو موز؟ لك مو من عيون التنتين. لحظة يلا. يا أختي. طيب يا سينو، ما عليك بدل لي إياه بردقان؟ لك مو تكرم عينيك، بلا هون الموزة. طب يا سينو آخر طلب، معلش تبدل لي إياه بتفاح؟ تكرم عينك. ما علي عم عذبك. شيء. ها ها وها وها وها. تفضلي اختي. يسلموا ايديك يا اخي. تعالي اقول لك وينك يا خانم؟ حق التفاحات. شو حق التفاحات؟ ما اعطيتك بدالهم البردقانات؟ طيب اعطينا حق البردقانات. ايه ما اعطيتك بداله الموزات. وطيب وحق الموزات وينه؟ ايه شو انا اخذ من عندك موز؟ اطلع شوف. ما في موز، في تفاح بس. مزبوط معك حق، لا تواخذينا خانو. راسي زعيم، حبيب الحبيب. طرطور. شو بال الزعيم والعقيد؟ حاسس مثل اللي طايش حجره. والله ما بعرف، صار يومين ما عم بقدر اعرف شو صاير. كفي لعب طرطور، كفي لعب. هلا وقت لعبك انت. إيه لا بلاها بلاها، ما علينا سيدي، ما علينا. شباب، شو رايكم بكره نروح على حمام السوق؟ ايه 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 والله بروح انا عم بهوش لانه كثير. خلص استدينا معناتها. يلا شباب، انا عن اذنكم يلا نجتمع بكره، يلا سلام. يا سيدي في إنا ما علينا، خلي لك هذا الطرطور الاندبوري اللي القرش ما بيطلع من ايده غير مسح، يحاسب بالحمام بكره. طرطور؟ بعمره ما دفع ولا ليرة طرطور، شو بدك دفعه؟ انت جيب معك بيضة وما عليك. بيضة؟ ايه بيضة بيضة. اهلين برجال والله، اهلين برجال. عماد سعدو. اهلين برجال، اهلين عم بيحتوا. حبيب قلبي عم بيحتوا. اهلين بالشباب. ابو زغلول هات مناشف لقلك. اهلين شباب. اهلين زغلول، شف مناشف يلا. هات هات. اهلين يصير. هلا هلا يا حدو. اهلين. اهلين الشباب، نعيما يا شباب. الله يلعبها، اليوم احلى حمام بحياتنا. اي والله. يا سلام على الحمام. طرطور لسه ما خلص، جبت البيضة معك؟ لكان شو ما جبت ليك وين البيضة؟ الله لا يعطيك العافية، منيح لي ما انكسرت معك جوا بالحمام. انت ما جبت بيضة معك؟ بلا جبتها بالشروال. إيه ركض روح جيبها ما اجى طرطور بسرعة. البيضة خبيها خبيها. ليكو اجى اجى طرطور. نعيما. الله ينعم عليك. ان شاء الله بحمام عرسك. لا تسلم لي. ايه شو بك مثل الكلب عم تطرش لسه يمين وشمال؟ هات ما تسلم. ايه طرطور، كنا عم نقول لحالنا مشان الحساب، يعني مين بده يدفع الحساب؟ ايه مين بده يدفع الحساب؟ فلقينا فكرة. شو؟ نلعب لعبة والخسران بيدفع الحساب. خسران بيدفع الحساب؟ ماشي، شو؟ يلا بلش. كل واحد منا بيقول كوكو كوكو، واللي بيبيض بيربح. شو رأيك؟ ايه يلا، مو دورك دورك. يلا ها. كوكو كوكو. وهي بيضة. شو؟ ايه يلا مين دور مين هلا؟ كوكو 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 كوكو. هاي بيضة. دورك ورجينا لنشوف. دوري؟ ايه ها؟ كوكو كوكو. وين البيضة؟ وين البيضة؟ حبيبي أنا ديك، شفت بحياتك ديك وبيبيض؟ السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أهلين زعيم. تفضلوا اقعدوا. شوفوا يا رجال، أنا جمعتكم اليوم من شان أعلن براءة الطرطور من سرقة صندوق الذهب اللي هو متهم فيها. وكلام الزعيم واحد، الطرطور بريء. شو طرطور بريء؟ سمعتوا يا رجال؟ سمعتوا؟ سمعتوا؟ يعني زعيم هلا ذهبات صاروا ذهباتي. يعني بتصدق كل مرض اللي هلا عم حس فيه مدري شو عم يصير. تقعد هون ويلا، تقعد هون ويلا، تقعد هون ويلا. يعني يا ريت انا ولا انت يا ابي. اخ يا ابي، ما كانوا يعرفوا يسكروا هالمحلات بقى، بيفتحوها بيسكروها. اخ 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 اخ. شغل معيرين على الاخر هدول كل مرة بيفتحوا، بس هو الاخر بيفتحوا. انا بقول الاخر بيفتحوا الدكان. سمعتوا؟ سمعتوا؟ يعني زعيم هلا الذهبات صاروا ذهباتي، مو؟ شو؟ موبايل كانه؟ هذا موبايل الزعيم يمكن. سمعتوا؟ سمعتوا؟ يعني حسيت حالي عم بحكي مثل ابي. يلا. 4 3 2. عنا شهامي وعنا رجال، عزنا عالي وما بينطال، والريح ما تهزك يا جبال، شامنا شام الكرام. عنا شهامي وعنا رجال، عزنا عالي وما بينطال، والريح ما تهزك يا جبال، شامنا شام الكرام. عنا المحبة ما لحدود، من طبعنا الكرم والجود، والخاين عنا ما له وجود، ونحن أهل الشهامة. عنا شهامة وعنا رجال، عزنا عالي وما بينطال، والريح ما تهزك يا جبال، شامنا شام الكرامة. الشامي الله حاميها، ورجالي مزروعة فيها، يا ويلو يلي عاديها، ما يلقى غير المهانة. عنا شهامة وعنا رجال، عزنا عالي وما بينطال، والريح ما تهزك يا جبال، شامنا شام الكرامة. شامنا شام الكرامة.